السلام عليكم في حلقة جديدة على قناتكم انفورماتيك فاسيل. اليوم غادي نشوفو كيفاش نانستاليو ان سيرفور اف تي بي على اون ماشين لينكس، بالضبط سنتوس 8. شنو هو اف تي بي؟ فايل ترانسفير بروتوكول. هو واحد السيرفيس كيسهل علينا ترانسفير ديال لي فيشي بين لي ماشين ديال الريزو ديالنا. دونك اول حاجه خصنا نعرفو اي بي ديال لا ماشين سيرفر ديالنا. دونك نمشيو للتيرمينال ونديرو اف config الاي بي هو هذا اللي كتشوفو. دونك نمشيو للماشين لوكال ديالنا ونديرو بينغ على هاد، نشوفو واش الريزو بينغ بين لي ماشين ديالنا. بينغ 192 168 43 227. دونك كيف ما كتشوفو لا ريبونس ديالنا. دونك لو بينغ مزيان. كاين جوج طرق باش تخدموا لي اف تي بي، سواء كتخدموا بالسيرفر مباشره او كتخدموا ا ديستونس عن طريق هاد لوتيليتير اللي سميتها بوتي. انا كنفضل بوتي، سريعه خفيفه، ما كنحتاجش نخدم مع التقنيه ديال السيرفر. دونك كندخل بوتي 192 168 43 227 وي. هنا كتعطيني ندخل اليوزر اللي هو روت وندير له مود باس. فوالا انا في هاد لا ماشين دابا ا ديستونس. دونك باش نانستاليو اف تي بي، اول حاجه خصنا نديرو لي ميزاجور لي سيرفيس ديالنا. سودو يام ابديت. حاجه اخرى ان باش انستالي لي سيرفيس ودير لي ميزاجور كيخص ضروري لا ماشين السيرفر يكون فيها الانترنت. دونك هنا كيقول لك طاي توتال دو تيليشارجمون 117 ميغا، فوليفو كونتينيي. نديرو وي. دونك هادو هما لي سيرفيس كاملين اللي غنديرو لهم ميزاجور. دونك من بعد ما تانستاليو الميزاجور، دابا نانستاليو واحد الباكيج اللي سميتو VSFTPD، يعني Very Secure FTP Daemon. هو اللي يخولينا نستعملو لي سيرفيس FTP. باش نانستاليو هاد الباكيج نديرو لا كوموند يام install Very Secure FTP Daemon. Entrée. Donc voulez-vous continuer? Oui. Donc voilà le package VSFTPD. La taille de 80 kilooctets. Donc voilà le package installé. دابا غادي نديرو سيستم نستارتيو لو سيرفيس. سيستم سي تي ال ستارت VS FTP دي. فوالا ونيبليوه باش يبقى واخا يطرو ديما على السيرفر يطلعنا لو سيرفيس. دونك سيستم سي تي ال enable VSFTPD. فوالا هو كريا واحد لينك، ان لين سامبوليك كيتسمى لين سامبوليك.
باش يبقى يديماري لنا اشاك ديماراج ديال لا ماشين ديالنا. من بعد ما درنا من بعد ما انستالينا الباكيج وديمارينا ونبليناه في الديماراج ديال الماشين ديالنا، غنمشيو ل لا بارتي بارفو يعني فايروول. خصنا ناكتيفيو نخليو لي ترافيك اللي جايين من ليكسترن ديال هاد لا ماشين هادي يدخلوا لا ماشين. كما كنعرفوا لو بور ديال لو بروتوكول اف تي بي هو 21. دونك غنمشيو لا كوموند firewall cmd zone égale public. Donc permanent double add report equal 21 le port bien sûr TCP success ونديرو حتى الاسم ديال لو سيرفيس اللي هو نفس لا كوموند ونديرو على بلاصة لو بور ونديرو سيرفيس equal FTP success. Donc firewall on doit démarrer le pare-feu ديالنا cmd reload firewall ensuite ici هنا success. ok donc باش نمسحو هاد لاباج هادي نديرو clear باش ندخلو لاباج. دابا ندوزو لابارتي الثانية اللي هي لا كونفيغوراسيون ديال لو بروتوكول ديالنا. اول حاجة نديرو اون كوبي ريزيرف لو فيشي دو كونفيغ اللي كاين في البيسي vsftp وسميتو vs دوت كونف نحطو لا كوبي في نفس لو شيمان vsf دي vs دوت كونف دوت ريزولف بلس سلاش etc سلاش vsftp دي. فوالا هو الفيشي دو كونفيغ ديالنا وهي لا كوبي اللي درنا. باش اوكا او عندنا شي مشكل في هذا الفيشي هذا كنعاودو نرومبلاسيوه بالفيشي الاصلي ديالنا. سهلنا مزيان. دابا نبداو في لا كونفيغوراسيون في وسط الفيشي vsftp.conf. دونك نديرو لا كوموند nano slash ppc slash vsftpd slash vsf.conf. هذا هو الفيشي دو كونفيغ. دونك اول حاجه هاد انونيموس انيبل يعني واش لي يوزر اللي ما عندهمش ان لوغين و ان مود باس يقدروا يدخلوا لواحد لو دوسي سبيسيفي. يعني بهاد لا كونفيغ هادي نو يعني ما يقدروش كاع ياكسيديو الاف تي بي. بالنسبه لا كونفيغ ديالنا حنا غنعطيوهم لاكسي لواحد دوسي سبيسيفي يعني نديرو يس مزيان. لوكال انيبل كتبقى يس رايت انيبل يس ولوكال ماسك ويندو لي كونفيغ كيبقاو هما. بالنسبه بالنسبه لي كوموند اللي غادي نزيدو هما اللي نجيو لاخر ديال لاباج ونديرو ليسون يس ونديرو ليست اي بي فيرسيون 6
no. Donc هاد pam service name FTP نخليوها. user list enable عندي كوشيو نحيدوها. دونك نديرو unknown underscore root. unknown root هي نديرو فيها لو لين فين غادي يقدروا لي زوتيليزاتور اللي ما عندهمش يوزر مود دو باس ياكسيديو اللي درنا ليهم في لا كوموند الاولى يس. دونك نديروهم في لو سلاش بونسيو ونكريو من بعد نكريو واحد الدوسي سميتو اف تي بي سلاش مثلا unknown مثلا unknown نديرو unknown. دونك هذا هو الدوسي اللي غادي اكسيديو لي زوتيليزاتور اللي ما عندهمش يوزر او مود باس. ونديرو واحد لاين اخرى اللي سميتها local underscore root. local root يعني لي زوتيليزاتور اللي عندهم ان يوزر او مود باس نديروهم نعطيهم اف تي بي. يعني الناس اللي عندهم مود باس و يوزر يقدروا يدخلوا اف تي بي اللي في وسطها كاين unknown. الناس اللي ما عندهمش يوزر مود باس غيدخلوا ديريكتومون unknown اللي ما عندهمش لاكسي لداكشي اللي في وسط اف تي بي. حتى هنا كنظن كلشي واضح. دونك نديرو user list underscore file equal slash var slash ftp user list deny no user list underscore deny equal no. دونك هذه هي لا كونفيغ ديال الفيشي ديالنا. دونك نديرو كونترول اكس ونديرو وي اونتري. دونك دابا غادي ندوزو ليطاب الثانية اللي هي الكرياسيون ديال لي زوتيليزاتور. وقبل ما نكريو لي زوتيليزاتور غنريستارتو لو سيرفيس ديالنا سيستم clp clp restart bsftp ريستارتا باش نعرفو هذا الريستارت هذا باش نعرفو الفيشي تكون فيه واش فيه شي ايرور او لا. الا كان فيه شي ايرور شي لينه مكتوبه صحيحه ولا شي حاجه ما غاديش يتريستارتا ويعطيكم ان ايرور. حتى هنا مزيان. دابا غنجيو لا كرياسيون ديال اليوزر. دونك نديرو اد يوزر نسميوه info facile donc on a passe de vide info facile. donc créer le mot de passe بسيط 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 test. donc réussi. دابا غادي نزيدو هاد اليوزر اللي عطينا نزيدو فوق ديك في لا ليست ديال اليوزرز اللي عندهم اكسي اف تي بي. دونك لا ليست كاينه في etc/vsftpd/user list. دونك نديرو شو info facile pipe sudo t-a /vsftpd user list. الفيشي ديجا عندنا. دونك فوالا تزاد. إذا مشينا ل nano/user
slash etc slash vsftp2 slash user list غنلقاو اليوزر ديالنا هو زاد مزيان. دونك غنكري دابا غنجيو ليطاب ديال الكرياسيون ديال لو دوسي on va dire tirer p باش نكريو دوسي وسط دوسي slash nom slash ftp slash مزيان. غنعطيو لي دغواش مود سلاش 550 سلاش هوم تي بي ونعطيو 750 العنوان. دونك قلنا في فيل كونفيغ درنا كرينا لي دوسي درنا لي دوسي في سلاش ماشي سلاش هوم. دونك ندخلو هنا سلاش او سي سلاش اس اف بي بي بس ونجيو ندخل الفيشي ديالنا ونضيفو هنايا نديرو هنا سلاش اف تي بي وهنايا وهون سلاش اف بي بي كنترول اكس و دونك نريستارتيو السيرفيس ديالنا سيستم سي تي ال ريستور في اس اف تي بي دي. دابا نمشيو نتيستيو اف تي بي نعرفو بدا بي اف كونفيغ ايبي ديالنا اف تي بي 268 240 227. دونك 227 أو دخول الأنام يعني ندخل البيسي أنام. دابا غنجربو نتكونيكتاو سو كونيكتو ان طونكو ونديرو انفو فاسين ونديرو الباس ديالنا فوالا هو بينا لو دوسي أنام. وصلنا لنهاية د لا فيديو، نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. ما تبخلوش علينا بان جيم بارطاج اي ابوني. شكرا.